الولاعات بجميع الالوان تاعها، حتى رانا نوجدوا لهم في تاع الكباش ثاني، اللي ما عندهمش هذوك تاع اللي راهم جايبينها. تاع بوزلوف. تاع بوزلوف. هذه تاع بوزلوف اللي سيد الولي، تاع بوزلوف تاع رومانيا. هذا تاع رومانيا، قول لهم مش عارف يستنى فيكم. وحتى سيادة الولي، حتى وراي الباطه تاع الفيك هاي في يدك، معليش. هذوك اللي يقول لك ما عندكمش واش تجيبوه من الصحراء، قول لهم c'est bon major. قال كي قال لك تاع مالي نحبسوا لكم الاستيراد، التصدير على جال الفيك هذا. ها هو الفيك اخويا بمواصفات عالميه، ها هو major ب l'autorisation كلش. ها ديروا تعشي ترقد سيد الولي في حاله، في راحتك. لا لا، في راحتك. لا، الجماعة اللي ما كتب لهمش ربي باش يشريوا سيادة الولي كبش، يجيبوا فروج يديروا هكذا برك. وهذه ما مفرج وما تصلحش كش ما حاجة هكذا. عندنا ثاني كان super glue الغيرة بكل يعني super glue نديروها. يعني سيادة الولي، هذه المنتوجات الاولى في اول مرة تشوف مصنع في العالم. انا مشيت اول مرة في مصنع في العالم يخدم الحوايج هذو كل مع بعضها ب l'autorisation تاع الدوله، يعني يشوف رخصه الاستغلال الاستثنائيه. شوف وش فكت اولا.